أنا لم أصب بكورونا ولم أتلقى اللقاح، ولكن صابتني جميع هذه الأعراض التي تتحدث عنها. كيف أفرق بين هذه الأعراض وبين الأمراض الأخرى؟ كيف نفرقها؟ تابع الفيديو. مرحبا متابعي الأعزاء المشاهدين الجدد، معكم دكتور فراس العلي، يحييكم أينما كنتم. في الحلقات السابقة وللمشاهدين الجدد بدأت بسلسلة من الحلقات التي أتكلم بها عن أعراض ما بعد كورونا وما بعد اللقاح والحلول اللي أقدمها، وتكلمت عن موضوع النسيان وفقد الذاكرة أو ضعف الذاكرة عفوا في 7 حلقات مع حلول مع تمارين. في آخر فيديو يوجد فيديو مطول بعض الشيء، ولكن قدمت به نصائح وتمارين لتحسين تروية الدماغ والتخفيف من أتعاب العضلات. يمكنك مشاهدته على الرابط هنا أو في آخر الفيديو موجود على القناة. اليوم قبل ما نبدأ فيديو اليوم أود أن أشكر جميع من يشجع هذه القناة ويدعمني ويساعدني في تعليقه وبشرح معاناته، وهذا يساعدني في عملي وفي الاستمرار. طبعا اخواني الكرام، يوجد بعض التعليقات اود ان اجاوب عليها بطريقة سريعة، وحتى فيديو اليوم يتضمن اجابة على تعليقات كثيرة من هذا النوع. دكتور، لم اصب بكورونا ولم اتلقى اللقاح، ولكن جميع الاعراض موجودة عندي، فنجاوب اليوم عن هذا الموضوع بطريقة سريعة، ولكن يوجد بعض النقاط خليني استغل هذا الفيديو لكي اعطيكم هذه المعلومات عن مواضيع مهمة. بدأت بتجربتي ورحلتي الجديدة لإنقاص وزني والتخفيف الدهون، وهدفها تخلص من 20 كيلو جرام خلال 4 أشهر. سوف أقاسمكم هذه المعلومات وهذه الرحلة، وعن البرنامج الغذائي وعن التمارين الرياضية وجميع ما يتعلق بهذه الرحلة لمن يعاني من زيادة الوزن والسمنة. وكثير منكم كتبوا لي بالتعليقات: دكتور هذا الموضوع أيضا. سوف أقوم بهذه الرحلة وأود أن تشاركوني هذه الرحلة، لأن أما تكونوا معي أكون واثق من نفسي أكثر، وأحس أنه يوجد ناس تشجعني وناس أيضا يعني تراقبني وتنتظر نتائج جيدة. لذلك خصصت لهذه الرحلة ولهذا البرنامج قناة خاصة بعدة لغات، ومنها اللغة العربية، لشرح هذا الموضوع. هذه القناة سميتها رحلة إنقاص الوزن مع الدكتور فراس. يمكنك مشاهدة هذه القناة والاشتراك بها. سوف أضع رابط هنا، وسوف أضع بالوصف اسم القناة ورابط القناة، يمكنك الاشتراك بها. سوف أتكلم عن معلومات مهمة جدا لا يتكلمون عنها كالعادة، وخاصة أنا من قلب الحدث أعاني من هذه المشكلة. النقطة الثانية، كما تعرفون أو يجوز ما تعرفون، يوجد أيضا قناة خصصتها للإجابة عن مشاكل المغتربين في ألمانيا وفي أوروبا. يوجد معلومات أيضا الكثير يسألني عنها، ولكي لا نخلط الأوراق والمعلومات خصصت قناة أيضا سميتها دقائق من ألمانيا وأوروبا. يمكنك مشاهدتها هنا وستكون أيضا بالوصف. ولذلك سوف أقدم حلقة بالأسبوع أو حلقتين حسب وقت فراغي، ولكن أجاوب عن أسئلة مهمة بإذن الله تعالى. خلينا نرجع لموضوعنا. بالنسبة شلون تعرف أنك أصبت بكورونا أم لا؟ وهل الأعراض اللي أنت تعاني منها هل بسبب كورونا أم لا؟ سوف أجاوب بطريقة سريعة، وهذا رأيي الشخصي من ملاحظتي للمشاكل التي يعاني منها الناس. في كل بيت يوجد إنسان يعاني من مشاكل وأعراض كثيرة، ولكن زادت بعد إصابتنا بكورونا وبعض الناس بعد تلقيهم للقاح. إخواني الكرام، لا أستطيع أن أعطيك إجابة قاطعة هل أنت تعاني من الأمراض العادية اللي احنا كنا نعاني منها قبل جائحة كورونا أم هي بسبب هذه الأشياء. ليش؟ لأن أنا إنسان ما عندي مختبرات ودراسات علمية تتطلب لسنوات طويلة، وأنا أيضا كنت يعني عندي خبرة بالبحث العلمي. هذه الأمور تتطلب لإمكانيات مو فردية
هاي أول نقطة لكي نوضح هذه الصورة، ولكن أنا أجتهد ومن هذا رأيي الشخصي غير ملزم. ما هو رأيي الشخصي والغير ملزم؟ أنا أعتقد أنه الجميع أصيب بمرض كورونا، الجميع، لم يسلم أحد من هذا المرض، ولكن يوجد بعض الناس كانت المناعة عندهم قوية، ومن رحمة الله عليهم لم تظهر عليهم أعراض المرض. حتى يوجد كثير من الناس يقول لك ما حسيت بشيء وما انصبت، ولكن هو أصيب، ولكن ستر الله ورحمة الله عليه ما بين عليه المرض في وقتها، ولكن بدأ يعاني من هذه الأعراض. فلذلك أرجو من هؤلاء الناس لا يعني يتباهى ويقول لك أنا ما مرضت وأنا دير بالك، لأن أعتقد من وجهة نظر العلمية الخاصة بي إنه الجميع أصيب، الجميع، ولكن تظهر الأعراض في فترات معينة. أمرار تكون الأعراض تكون واضحة جدا، أمرار تكون الأعراض مخفية. وبالنسبة للكورونا ليش هو مرض خبيث وغير جيد؟ لأنه هو يعمل على مهاجمة المناطق الضعيفة بالجسم. اللي عنده مشاكل بالقلب يهجم على القلب، يهجم على المفاصل، على المناطق اللي انت ضعيف بها، ويهاجم المناعة. هذه المشكلة التي نعاني منها، ولذلك الكثير تظهر عليه أعراض زيادة المرض. حتى الناس تصيبت بالسكري بأمراض مختلفة اللي هو أصلا كان يعاني منها قبل الجائحة، ولكن الجائحة يعني دقت جرس البداية لهذه المشاكل. ولذلك طيب شو نسوي دكتور احنا بهالدوامة؟ تعامل مع نفسك كأنك أصبت بجائحة كورونا، تعامل مع نفسك انك يعني تعاني من أعراض هذه الجائحة حتى لو ما موجودة. من ناحية تحضير جسمنا ونفسيتنا لهذا الشيء يساعدك على تحسين صحتك وتقوية صحتك. خلص اللي صار، والناس اللي مرضت واللي توفاها الله يعني ربنا يرحمهم. الآن احنا في مرحلة جديدة نحاول إعادة المصنعية الجديدة لجسمنا ولحالتنا النفسية. ولذلك أقوم بتقديم هذه الحلول البسيطة الغير مكلفة للناس البسطاء اللي داخوا وتعبوا من التشخيصات المختلفة. بعض الناس تقول لك أنت حابب تتصدر للترند وشهرة، وداعتك يعني ما أعرف ترجمها، مو سائل لا على ترند ولا على أي شيء، لأن أنا واصل مرحلة أخوان الكرام إنه عقليتي أفكر بطريقة أخرى، لأن أنا أعتبر نفسي ضيف على هذه الحياة. وأنا أستثمر دائما بثلاثة أشياء: بالصحة، ما تخسر إذا أنت تستثمر بصحتك، بالمعلومة، بالتعليم، إذا أنا تعلمت شيء جديد، دورة جديدة، محاضرة، أي شيء له علاقة بالتعليم يرجع عليك بفائدة. وبالصحة وبالآخرة، هذا أفضل استثمار، لأن أنا توصلته من ملخص التجارب وحياتي، لأن ما ماخذ معاك شيء عزيزي. أما هذا الاستثمار اللي أقوم به بإعطائك المعلومة ومشاركتك هذه الأشياء، يجوز دعوة من دعواتكم تنقذني في يوم ما، أو في يوم لا ينفع مال ولا بنون، هذه الحسنات تساعدني ويعني تكون أثقل بميزان حسناتي من سيئاتي، لأن أنا بشر مثلكم وعندي أخطائي وعندي ذنوبي. ولذلك أحب أقوم بهذا الاستثمار المجدي يوم لا ينفع لمن الملك اليوم. هذا ردي على البعض اللي يقول لك أنت حابب تسوي يعني مثل شو. أنا لو حابب أسوي شو كان سويته بطريقة أخرى، ولكن حبي لمساعدة الناس، وهذا بسبب تربية والدي لي بحب البشر والشجر